الأم، كلمة تعدى معناها عدد حروفها لتصبح هي الحياة بكل تفاصيلها. وفي عيد الأم تصير الحروف تائهة في وسط أرحم القلوب، وتصير كل الأيام أما. ماما، أنت أمي وأختي وصديقتي، فشكرا على كل شيء درتي لي، وأنا نحبك، وكل عام وأنت بخير، وكل عام وأمهات العالم كله بخير. ماما، أنت الحاجة الحلوة في حياتي، أنت سندي في الدنيا، أنت ما نقدرش نوصفك بأي كلمة، لو مهما قلت، لو مهما عبرت، كلامي ما يوفيش في حقك. ربي يخليك ليا ويطول لي في عمرك، ان شاء الله كل عام وانت بخير. They're different than anyone we know. Mothers are like best thing in life. Faire قناه 2800 نيوز نو غتغون افيك مير اي شاك اني نو مير اي بون. مستحيل تلقى شخص يعطيك اللي تعطيه لك امك، فكل عام وهن بالف الف. مناسبة عيد الأم يعجز لساني على الوصف، يعني عن أمي شو نحكي. الأم هي كل شيء، هي أساس الحوش وأساس المجتمع كمرأة. أمي، لما أنا نقول أمي يعني أمي، أنت عيدي، أنت فرحتي، أنت بسمتي، أنت كل شيء. مهما قلت أنا نحبك، مهما قلت أنا يعني فرحانة بيك، مهما قلت أنت تاج على راسي، أنا متوج بتاجك أنت. أنا يعني ما وصلتش لك نظرة إلا بأمي.